تعرف إن الشخص اللي قدامك ده قدر يقنع آلاف الناس من كل أنحاء أفريقيا إن هو عارف يوم نهاية العالم؟ لا، وكمان قال لهم إن ربنا كلمه وقال له على موعد نهاية العالم، وإن هو نوح الزمن ده، يعني هو الشخص اللي ربنا اختاره إن هو يبني سفينة النجاة، وإن في مطر هيمطر وهيستمر لمدة 3 سنين كاملة وهيغرق الأرض كلها. وفعلا في عدد مهول من الناس صدقوه، لدرجة إن الناس دي باعوا بيوتهم وعربياتهم وحتى كمان أملاكهم، والناس وقتها طلعوا عليه اسم Ebo Noah. God reveals to redeem. ابو نوح. وده علشان زمان سيدنا نوح عليه السلام بنى سفينة النجاة بالفعل وأخد الناس فيها، وده كان بأمر من ربنا سبحانه وتعالى. وفي الزمن ده قال لهم إن هو ابو نوح، وده علشان هو قال لهم إن ربنا كمان أمره في الزمن ده إن هو يبني برضو السفينة ويتحرك بيهم. وبالفعل الناس دي بعد ما باعوا كل اللي وراهم واللي قدامهم راحوا على طول وإدوا فلوسهم لابو نوح، وده طبعا علشان يبقى ليهم مكان في السفينة الموعودة. وللأسف كل ده كان بدون دليل واحد. والغريب بقى إن ابو نوح ابتدى فعلا يبني سفينة كبيرة خشبية. ويجي بقى لليوم الموعود اللي هو قال عليه يوم 25 ديسمبر، الناس اتجمعت وكانت خايفة ومنتظرة الحدث الرهيب اللي هو قال لهم عليه. بس المفاجأة إن لا حصل طوفان ولا نهاية عالم ولا حتى كمان أمواج غطت الدنيا كلها زي ما هو قال لهم. وبعدها يطلع ابو نوح في فيديو ويقول لهم بكل هدوء ربنا استجاب لدعائي وتم تأجيل موضوع الفيضان، يعني نهاية العالم اتأجلت شوية. وبعدها على طول السلطات في غانا قبضت عليه فورا، والراجل ده تم احتجازه وتقديمه للنيابة بسبب نشر أخبار كاذبة وإثارة الذعر، وكمان طلبوا تقييم نفسي علشان يحددوا قواه العقلية إذا كان حقيقي ولا مجرد خدعة كبيرة. وفي النهاية اكتب لي رأيك في الكومنتات.